سجلتها. تمام تمام، سلامات، الله معك. يخرب بيتك الهي. الله يسعد لي الصباح. وصباحك صباح الاناقة والجمال والبرفانات والانوثة والرجوله اللي موجودة فيك، لك الله وكيلك. ايه المهم لا توجع لي راسي، ما مر علي مدير مثلك. ماشي اكيد طبعا. مختصر مفيد. اختصر. انا زلمة بحب اعمل bronzage. نعم. بدي اجازه 6 ايام اطلع اعمل فيها bronzage. تعمل bronzage؟ قلت لي بالشتاء بدك تروح تعمل bronzage؟ ايه بعمله بالبانيو لانه ان شاء الله بيقبشني انا. لك الاناقة، لك الاناقة. يلا يلا اجازه سعيدة، روح. معلش بوسه، معلش بوسه. خلص روح هلا بعدين. برهوم والله ما بدي اعطيه اجازه، بس لسانه حلو هالدرسان. يا مدير يخرب بيتك إلى وداني يا مدير، خليني اخذ اجازه، الله يوفقك. مرت عمو لاختي وجارتنا ام سعيد طلعت صار بدها ثاني اجازه اجازه اجازه. الله صاير لهم العمى والله عطى كل الشباب اجازات، والله عطاهم. بتعرف شغله، بدك اجازه اخي ما بدنا كثير نسافر. الله خالص. وتحياتي إلك يا مدير. من الشغل نحن تعبنا كتير، وهذا الحكي ما بيصير. عطيني إجازة عشان نروح نام بكير. إجازة أنت وياه؟ لشو لشو إجازة أنت وياه؟ تعبانين من شوفتك. تعبانين من شو؟ من شو؟ من شو؟ هي من شركة تويكس ولا ما؟ ترك شعري، فكر بالموضوع. لا يا معلم، هداك عراسه ريشه والثاني عراسه جزمه، عفوا خيمة. عندهم شغلات كثير، التزامات، واحد أيوة. اهله مدري شو، والثاني عنده ورق بده يخلصه. الله وكيلك يا معلم، الكلب اللي عم يعوي تحت بيت قرفت رقبته بدنا نروح نعالجه. اي والله تعالج. قلبي كبير مثل المدير. الانسانية العظيمة كبيرة كثير فيكم. اجازه، يلا يلا خلينا المدير. الحمد لله خلصت. مدير انت عاطيهم اجازه لكاني وماني؟ ايه اعطيهم اجازه. شو معلم هدول مو تاركين شيء صح بالمطعم ابدا. شو مو تاركين شيء صح؟ الزيت خالطينه بالمي والسكر. نعم. تابلو الكهرباء قالبينه كلياته. شو شو معلم هدول ما بينعطوا اجازه، هدول بدهم فرم. انت شو بتعطيهم اجازه؟ لك انه ضروري اعطيتهم انا. لك بلا ضروري، انا اصلا والله لكسرهم والله. الله لا يوفقكم التابلو هب، الله لا يوفقك ملح بدل السكر. آي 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 آي.